شنو هي ليدي نتاع الندوه هذه؟ ليدي سي كيفاش عبد سي انجاجي في الشون بوبليك كو سوسوا معناها في السانديكا ديتيديون ولا كو سوسوا في السياسه ولا كو سوسوا في الريف يجي يحكي ليكسبيريونس نتاع ان جون تونيزيان ساهم الى بارتيسيبي ومارس حقوقه. ما نحبوش معناها تحكيوا لنا خرافات معناها وحكايات نعرفوهم معناها ثم ما نعرفش قداش من ندوه باش الناس معناها يتقابلوا فيهم باش يحكيوا معناها حكاياتهم. نحبوا نفهموا كيفاش مواطن تونسي معناها كان معناها قاعد على الفوتوي نتاعو يتفرج في التلفزه يتفرج في تي في 7 يقول لك انا معناها التلفزه هذه كرهتها وهذا النظام هذا كرهته والظلم هذا انا كرهته. كيفاش معناها يخرج من داره وكيفاش معناها يمارس الواجب معناها كمواطن معناها في الشون بوبليك وهذاك هو السؤال. أما مشكلة في تونس اللي هي القناطر معناها والكياسات والبلاصات والسبيطارات نحسبوهم انجازات. واش عليه معناها ثم شخص بفلوسه معناها بالفلوس اللي عنده في البنك نتاعو عمل لنا احنا معناها ما ساندناش ما عطيناش الفلوس نتاع الضرائب جاي نوزافون في سيرفيس قالنا هاي انتوما ما تستحقوش اما انا باش نعمل لكم السبيطار ولا انتوما معناها ما سالتوش وباش نعمل لكم مكتب. راهو الفلوس معناها مش فلوس الجماعه فلوسنا احنا فلوس الشعب. ثم فرق كبير هذه معناها في العقليه لازم تتبدل. راهو معنا شكون معناها ما عندناش باش نشكروا السيد الرئيس ولا ما عندناش باش نشكروا على الانجازات ولا على السيرفيس انوفون خاطر سو سون با دي سيرفيس عملوا فلوسنا نجموا نحاسبوا. في تونس تقول له راهو كلاو فلوس الشعب يقول لك هي بالرسمي سرقوا اما مش مشكله على خاطر كان سرقوا ومعناها كان سرقوا وعملوا لنا قنطره اي ما يسالش. لازم نبداو واعيين اللي الفلوس فلوسنا. قاعد توا نشوف ما نعرفش حكايه فلوس الحج جوست معناها 2 مينوت على حكايه فلوس الحج تتفرج في التلفزه سيد الرئيس معناها الى بيي الحج فهمت العزوزه هذيك ولا العزوزه هذيك. اي انا كمواطن معناها جي كيستيون كي تري تري سامبل ويظهر لي معناها سي كيستيون ليجيتيم. الفلوس اللي يخلصوا الحج مش نتاع واحد مش نتاع اثنين وخلصوا ساعه على علاش وخلصوا لوبيراسيون تاع نبيل شو اسمه الكوميك نهدي من نهدي. اي نشكروه معناها على خاطر الى بيي سا. انا عندي ان كيستيون اما نشكروه اما نشكروهش على خاطر نعطوهم فلوس الشعب وجي با ريميرسي الفلوس اللي عطيتهم انا وجيمري بيان كون مو كونسولت قبل بور سافوار كان عيني في نعطي لوبيراسيون تاع نبيل نهدي ولا لا. ولا لا دوزيام كيستيون سي سي با فلوس الشعب وما عنديش نحاسب يقول لك مكتوبه هو. اي اما نحب نعرف مكتوبه هو الفلوس اللي في مكتوبه منين جاي. هذاك السؤال انا نحب نطرحه كمواطن. هو الشهريه نتاعو معناها فوالا سي تو. لو فات معناها دافوار لونسي ليدي لو فات قالت كونكريتمون توا لينا معناها يمكن 4 سوايع ولا 5 سوايع نحكيو. سي لا بروميير ايدي كونكريت سي لا بروميير بروبوزيسيون كونكريت اللي خرجت من هون. وجو تروف كو اون سوا معناها سي تري تري انتريسون. Là où je suis moins d'accord avec toi, Inès, c'est l'idée de dire j'ai besoin de m'identifier à quelqu'un, ou de m'identifier à un mouvement, ou de m'identifier à quelque chose. معناها رانا كبرنا، معناها توا كل تونسي. لا برسمي on n'est pas des enfants, d'accord. On a eu le paternalisme تاع بورقيبة, on a eu le paternalisme تاع بن علي. C'est vrai. معناها ربيونا كلش علينا معناها ولاد صغار معناها كي تسمع بورقيبة يحكي لك يقول لك هذا كل تونس معناها أنا عملته. هو معناها كذبة نعرفوها معناها اللي عملوها الفلاقة اللي عملوها معناها المواطنين التونسيين مش بورقيبة عمل كل شيء وحده ومعناها والحكاية تعاودت depuis 87 حقيقة من بعد شتوزونا باور دونك كبار فاهمين on comprend معناها لا سيتواسيون تاع البلاد فاهمين اللي لازم نتحركوا. l'idée c'est pas du tout معناها de donner des leçons اما l'idée c'est de constater que برسمي معناها المواطنة في تونس ولات طبقات. علاش معناها ننكروا اللي ثم فرق ما بين معناها لطفي وما بين مظفر وما بين جماعه يقول لك انا نساعد بلادي كي نقرا ديجا نساعد بلادي. كيفاش تساعد بلادي؟ الناس معناها ضاربين الحبس، الناس قاعدين يناضلوا على مش على حقوقهم بركه. مظفر مش قاعد معناها ما ناضلش جوز على حقه، لطفي ما ناضلش جوز على حقه معناها كلطفي. ما هو ناضلوا على حقوق الناس الكل. اي تو واحد قاعد معناها في كرسي يقول لك انا معناها جو سوي ابوليتيك. اش معناها جو ابوليتيك؟ ابوليتيك معناها خواف. فاهمين فما في البلاد ثم معناها طبقات ثم شو دي سيتويان قال لك انا نحب نمارس معناها ما سيتوينتي. لطفي قال لك انا نحب نمارس ما سيتوينتي. رانيا قالت لك انا نحب نمارس ما سيتوينتي. مظفر كيف قال لك انا النظام هذا معناها طيح لي سرويل قاعد نمشي معناها
نشوف في روحي قاعد نكذب على روحي سورتو ما نحبش نشوف روحي في مرايه ما نحبش نشوف روحي في مرايه حتى ما نحشم روحي ثم ناس اخرين جو تروف بلو اينيس هربت ولا ثم دي جون قال لك انا جو نفو با انكور مونجاجي اي احنا في بيرسا en tout cas on considère que l'engagement c'est pas une option d'être citoyen c'est pas une option معناها مش تحب ولا ما تحبش على خاطر كي تدخل السبيطار ولا كي تقري ولادك غراتويتمون ولا كي تشري لهم كتب كتب على خاطر عندك معناها دي ميكانيزم ديد تشري كتب tu veux bien apprendre معناها اما كيفاش معناها تاخذ tout ce que tu peux prendre ومن بعد tu ne donnes rien en retour c'est pas possible c'est pas il faut s'engager dans le sens معناها on donne des leçons on dit il faut s'engager على خاطر on n'a plus d'autre choix que de s'engager وانا je pense que معناها la frontière qui va se dessiner de plus en plus dans les mois qui viennent ou dans les années qui viennent vous allez voir qu'il y a une frontière qui va se dessiner entre des gens qui seront citoyens ou des gens qui ne seront pas citoyens ou qui ne mériteront pas leur citoyenneté نشوف les débats نشوف في فيسبوك نشوف الناس يجيو لك عملنا des consultations citoyennes عملنا des sondages الناس يجيو يقول لك اما بيرسا نحبوا نفهموا شويه شنية خاطر برسمي الناس ما همش فاهمين شنية بيرسا يقول لك شنو لايكيين ولا اسلاميين ولا شنو droite gauche libérale on leur répond là ça peut برسمي معناها paraître assez étrange la réponse نتاعنا اما la réponse راك الناس اللي يحكيو هذا على لايكي واسلامي وغوش ودروات راهم برسمي عايشين في وهم برسمي على خاطر كان تقول معناها ثم في تونس المهم وثم في تونس الأهم راهو سي با de savoir معناها si on s'identifie à la droite ou à la gauche ou si on est ultra libéral ou à la socialiste on n'en est pas encore là le minimum تاعنا معناها notre dignité on l'a pas donc je تحب تحكي orientation politique ou programme politique تيجي ناخذوا le minimum يعني le minimum معناها notre liberté ou ces valeurs معناها simples معناها des valeurs نتاع liberté ou la valeur نتاع dignité يظهر لي je pense pas معناها qu'il y ait un citoyen tunisien اللي مش موافق يظهر لي tout le monde est d'accord pour constater اللي معناها on n'a plus de dignité ou on n'a pas de liberté ويظهر لي chaque citoyen tunisien يقول لك انا معناها je considère que c'est quelque chose d'important باش واحد يبدا معناها عنده كرامته وعنده حريته donc il faut s'engager Inès c'est ça on n'a plus le choix il y a des gens qui vont déserter leur citoyenneté ou il y a des gens qui vont choisir de l'exercer la distinction qui pour nous la programme politique notre programme politique notre idéologie c'est ça الناس الكل في تونس تشكي والناس الكل في تونس تبكي الناس الكل تحكي هاو العائله هذيك عملت هكا هاو هذا مسرقونا هاو هذا حطوه في الحبس هاو هذا عذبوه الناس الكل تحكي في تونس ما فماش يظهر لي حد وضع البلاد ووضع المواطنين يظهر لي معناها برشا توانسه ما همش حاسين بالحريه نتاعهم ما همش حاسين بالكرامه نتاعهم فلوسهم وفلوس ولادهم وفلوس معناها ابائهم وامهاتهم ما يعرفوش وين ماشيين معناها كلش عليهم ناس يستناو معناها في رسول جديد باش يجي هما اليوم برشا يستناو اليوم 40 سنه قاعدين يستناو شكون باش يجي منحهم كي نجي نشوفوا الناس يقول لك عطينا يعطينا بروغرام كي تعطينا بروغرام راهو نتبعوك داكور وعلاش ما نخموش مع بعضنا البروغرام ولا يجيك واحد يقول لك on va vous suivre de très très près معناها on va voir ce que ça veut dire معناها c'est pas un film معناها il y a pas des spectateurs ou il y a pas des acteurs en politique. Tout est une question de résultat en politique. Tout est une question de résultat. Ça dépend où on veut aller. D'accord? Tu as plusieurs partis politiques, plusieurs personnalités politiques. Elles considèrent l'engagement en tant qu'engagement. L'important pour elles, c'est de s'engager. Tu vois, je m'engage par conscience. On ne s'engage pas pour avoir un résultat. Mais c'est encore la culture du résultat. C'est très très bien. La conscience, c'est très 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 important. اما كي تناضل وعارف روحك ماكش تخلط ماكش خالط وتقول بون دو توت فاسون نخلط ولا ما نخلطش ما يسالش on n'arrivera à rien donc peut-être que la spécificité de Birsa pour apporter juste une conclusion à mon intervention c'est de dire qu'on s'engage pas pour nous on s'engage pour les Tunisiens اما on veut pas s'engager pour les Tunisiens sans les Tunisiens نحب نعملوها حكايه معناها كلنا مع بعضنا et cette idée d'engager le plus de monde possible et ben la valeur phare de Birsa c'est ça معناها on avance ensemble